جبت لكم خبز الزيتون يجي خفيف خفيف وبنين بالبزاف. عندي كاس ونص حليب دافي، مغرف كبيرة خميره تاع الخبز، مغرف سكر، ونخلطهم. نضيف لهم نص كاس زيت، بياض حبه بيض، والصفار نخليه ندهن به من الفوق. نضيف الفرينة تاعي حوالي 4 كيسان تاع فرينه، ونضيف مغرف ملح ومغرف خميره تاع الكاطو. نحكم spatule وندير به كيما راكم تشوفوا. هاد العملية تساعدني على العجن وتجي العجينة تاعي خفيفة. هنا العجينة تاعي نخليها طرية، ندير لها شوية زيت وخليها تخمر حوالي نص ساعة. بعد ما خمرت لي نحل العجينة تاعي ونروليها ونقطعها خبيزات صغار. انا خرجوا لي 9 خبزات، نحلهم في السنيوه، نديرهم متوسطين ما رقاق ما خشان، ونخليهم يخمروا حوالي 10 دقائق قسمه يتضاعف الحجم تاعهم. نضيف لهم صفار بيض والزيتون مقطع، الفرماج واش عندك ضيفي، ندير لهم السانوج من الفوق وندخلهم يطيبوا على ربع ساعة من تحت ونشعلهم من الفوق. جاو.